السلام عليكم، اهلا وسهلا البنات، الميمات، خوتي خواتاتي الغاليات. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا la vidéo نتوما في احسن الاحوال. نبداو كلامنا بالصلاة والسلام على نبينا الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم معايا الغزالات ديالي. الفيديو ديال النهار هذا روتين مشارجي مطرطقه حداكا يا اختي، روتين ديال نهار الحد. هنا صباحه اختي فايقه بكري، فقت البنات مع 8، كداش عليكم 8 اختي فقت. اصلا ضربتني الفيقه شوية بكري، شابعه نعاس والله البنات الا شابعه نعاس. واصلا كنت البارح مبروغراميه غادي نفيق باش نصاوب هكا ال parisienne. اختكم قلت اول تجربه ليا نطيب اختي parisienne، راه اختي راه ما هنا والو كما قلت لكم، هنا حدايا ما كاينش مخبازات والو. ايوا قلت اختي ندير لهم هكا parisienne. موالفه الصباح هكا كندير بطبوط، الخبز هكا ولا كيكة. المهم الخبز ضروري، اما بطبوط اما مسمن هذا. ايوا قلت اليوم ان شاء الله غادي ندير هذا، ندير الباكيط. المهم هنا البنات بالنسبة للعجين درت كاس ونص ديال الفينو، عجنتو البنات بالفينو، ودرت 2 كيسان ونص ديال ال force، رشه ديال الملح، رشه صغيرة ديال سنيده، والخميره ديال الخبز. صافي عجنتو بالماء بارد البنات ديال الروبين، اصلا الحال دافي عجنتو به صافي. وكما كتشوفوا بالنسبة للعجين راني ما دلكتو ما درت حتى شي حاجة، رخفتو شوية، خليتو هكا، جمعت العجينة صافي رخفتها شي شوية، ودهنت درت هكا بلاستيكه ودهنتو شوية بزيت ودرتو في بلاستيكه وخليته يخمر تقريبا البنات دغيا خمر، ما خداش ليا الوقت بزاف. ها نتوما كما كتشوفوا البنات راه طلعت الخميره صافي. غادي ندهن هنا بزويته بلديه ودرت شوية ديال الزيت فوق سطح العمل. غادي نقلب دابا، ناخذ دابا العجينة باش غادي نكور هكا نقسمها، ندير 3 ديال الباريزيانات البنات. ايوا كما قلت لكم صراحة اول تجربه ليا، ما نكذبش عليكم ما عمري جربت انني زعمت نصاوب هكا الباكيط وهذا. مع نصرانه يا اختي المخبزه دصراتنا بزاف بزاف، تنوضي وتمشي هكا تجيبي parisienne وتجيبي وتمي جاية، ما عمرك زعما تشجعي انك ديريه في الدار ولا تصاوبي شي حاجة ديال الدار، تصاوبي petit pain في دارك، تصاوبي دوك les schnecks في دارك وهذا. الحاجة ديال الدار لا يعلى عليها، ولكن كما تنقولوا شي مرات كتكوني مضطرة انك تاخدي في الزنقة، فهمتيني، كتبغي تسهلي عليك ولا كنقولوا الوقت ما تيكونش، الصحة تاني نحاولوا عليها وكذا وكذا وكذا. ايوا المهم علينا بس كما كتشوفوا هنا كورت العجينة على 3، قسمتها على 3. ناخذ الكره الاولى كما كتشوفوا كانت الثنية الاولى تنبقى نقرص بصباعي، الثنية الثانية والثنيه الثالثة كنبقى نقرص كما كتشوفوا، وغادي نحربل. المهم الطريقة هذه طريقه سهلة فهمتوا. وغادي هنا كنحاول انني نستعن بالزيت، ما بغيتش ندير الفينو بزاف، ما يعمرش بزاف بالفينو، استعنت هكا بزويته بلديه وصافي. الفينو بتغشت غير شي شوية وصافي. ها نتوما كنحربل هكا العجينة كما كتشوفوا، ها نتوما كنحربلها صافي. وغادي نوضعها في اللاطه بعد ما دهنتها بالزيت. بس كما كتشوفوا من بعد ما حربلتها هكا مزيان شوية، ماشي بزاف ثاني، ترققوها غير شوية هكا تاخذ الشكل ديال الحجم ديالها. والصراحة فعلا خاص داك ال moule ديال les baguettes عرفتو بلاصة كيتباع، غادي ناخذو ان شاء الله عند صحاب الماعن ديما كنشوفو عندهم. صراحة ما عمري ما زعمتها كناخذو، علاش؟ حيت ما كما قلت لكم ما عمري جربتها كنصاوب هاد الباكيط. هو فاش كيخمر كياخذ كتحطيه العجينة في داك ال moule ديالها، وفاش كيخمر كياخذ داك الحجم ديال الباكيط، فهمتوا؟ تيكونوا فيه شي 6 واقيلا ديال داك ال moule، فيه شي 6، كاين كبير وكاين الصغير. ايوا قلت ان شاء الله غادي ناخذو صافي. البنات كما كتشوفوا نطلق العجينة، كنثني المرة الاولى الثانية الثالثة، كنبقى نجمع ونقرص صافي، وكنحربل ونوضع هكا في اللاطه وغادي نخليهم البنات صافي. هنا كما كتشوفوا حطيتهم هنا في اللاطه، غادي نخليهم البنات كنرشهم بشوية ديال الفينو غير شوية، نخليهم يخمروا. المهم تقريبا واحد 15 دقيقة 20 دقيقة غادي يكونوا خمروا. ها نتوما البنات كما كتشوفوا، انا البنات كون كانت ديك اللاطه ديال parisienne غادي ياخذوا ديك la forme بالضبط ديال الباكيط. ها نتوما كما كتشوفوا تبارك الله راه خامرين، ها طلعوا صافي. خليتها البنات هنا موس باش كنفلح، تاخذوا موس ولا تاخذ داك زيزواره، صراحة زيزواره عملية بزاف صافي. وكنشرح نديرو ديك الشرائح هكا من الفوق. الفرن البنات شعلتو على 220 درجه، شعلت عليه الفوق والتحت، غادي يسخن مزيان باش غادي ندخلهم باش يطيبوا. المهم على 220 البنات شعلت الفران. ايوا صافي البنات انا كما كتشوفوا كنحاول انني نفلحهم هكا مزيان، زعما باش عاد راه ما فلحتوهمش مزيان، هما صراحة خاصهم يتفلحوا هكا شوية مزيان باش كيطرطقوا، فهمتي؟ ولكن انا ما فلحتهم الصراحه. المهم ماشي مشكل، كانت هذه التجربة الاولى البنات ديالي ديال الباكيط، ولكن عرفتوا البنات راه جا واحد جا غزال وعرفتو تكل سبحان الله العظيم. والله يا البنات الا تكل، عرفتوا هذاك اللي كناخذ هكا في المخبازه والله البنات كيما كتشوفوا راه ديما كنصور معكم تيبقى يشيط ليا كنبقى نتغدى به، عرفتوا راه ما كيتكلش ليا بزاف. يعني الا جبت مثلا كنجيب انا موفا كنجيب جوج، كناكلو وحده ونص هكا صافي تيبقاو فيها الطروفه، والله العظيم البنات الا كيبقى ليا. صافي البنات حطيتو هكا في الفران ودزت اختي انا باش غادي نوجد هكا صافي كنرد اتاي يطيب ونصاوب قهيوه ونحط داكشي اللي خاصو يتحط هكا، نوجد الفطور بما هكا يطيب باش يتحط هكا سخون. ايوا صافي كما قلت لكم البنات، الانسان ما فيها باس انسان الا جرب، يعني كما تنقولوا التجربة الاولى طبيعة الحال اما كتصدق اما ما كتصدقش، وغالبا ما كتصدقش في التجربة الاولى ما كتصدق، لكن مع الوقت ومع المداومة ومع تقلبي وتجتهدي وهذا اكيد راه غادي يصدق معاك. شوفوا البنات راه الحال كاين شي حوايج شي مرات كيخليونا اننا مضطرين اننا نديروهم، فهمتوا؟ يعني بحال دابا انا فهاد كيف نقول لكم دابا ما هداياش هكا شي مخبازه، ما هداياش هكا، يعني صافي كضطري انك تعجنيه وعاوتاني من بعد صاوبي petit pain ديري ما عمرك صاوبتي خاصك تبحثي تبارك الله كلشي كاين في اليوتيوب، كلشي كاين في جوجل، كلشي موجود الحمد لله. خاص غير الانسان تكون عنده ديك كما تنقولوا ديك الارادة باش غادي يصاوب ويحيد العجز وديك الغبينه وداك الخمول وتصاوبي الحاجة. كما نقول ما صدقاتش معاك في المرة الاولى الثانية كنت الثالثة اكيد غادي تصدق، وكتحاولي انك تعرفي علاش ما صدقات ليكش، ربما زدت هذه، ربما نقصت هذه، ربما ما درتش هذه، ربما درت هكا ولا هكا، فهمتي؟ كتحاولي انك وانت كتجتهدي في نفس الوقت، نهار على نهار، نهار على نهار، مرة على مرة راكي كتجتهدي. المهم كما تنقولوا غير ما تبقايش بلاش فهمتي، ما تبقايش بلاش. ايوا هادشي اللي كاين حبيباتي. كما تنقولوا من الخطا يتعلم الانسان، وحنا مذوبنا في هذه الحياة وفي الدنيا راه كنتعلموا نهار على نهار، حتى واحد ما معلم فينا. شوف ما عمر شي انسان يقول انا معلم، انا عارفه، انا كنطير، انا هذا، لا الناس مادام مازال في الدنيا راه كنتعلموا نهار على نهار، ساعة على ساعة، شهر على شهر، حنا كنتعلموا، وكل مرة كنزيدوا، وكل مرة كنستافدوا، وكل مرة كنكتسبوا. هي غادا الحمد لله. المهم البنات صافي كما قلت لكم انا رديت اختي الماء يطيب على وديت اتاي، صافي لقمت هكا البراد، رديت سميتو قديت هكا الكيسان البلاط داكشي، حطيت داكشي اللي قسم الله، الجبن، العسل، داكشي اللي كاين حطيته. صافي غادي بقات لي البنات الكيكه غادي نحطها حتى هي، بقات لي من ديك شاكت معكم البنات البارح حتى هي غادي نحطها. وصافي غادي نعمر بريد داتاي وغادي نرد دابا القهوة طيب. خليت القهوة هي التالية مع البنات، درت نسيت ما درتش ال rallonge سميتو الفران باش غادي ندير prise. ال prise مثلا في الكوزينة عندي قلال، عندي تقريبا 3، عندي واحد راه دايرة فيه ديال الثلاجة مبرونشيه فيه ال prise ديال الثلاجة، وعندي واحد حتى الفران اللي هذاك normalement ديال الغاز تخي وهذا فاش كديريها، وعندي واحد هنا في الارض في الحيط هنا جهة مولي الثلاجة في الارض، عندي داك ما كنستعملوش صراحة بزاف. ايوا دايرة حدايا ال rallonge هكا فاش الا كان مثلا غادي نستعمل الفران ندير هكا ال rallonge وفيه بريزات. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم صافي حبيباتي رديت دابا القهوة نردها طيب. صافي بما هكا فاقوا راه مازال ما فقش هكاك، ما عارفين نهار اللي حد الانسان كيصبح ناعس صابحين ناعسين، خصكم لي فايقه مبكرة سبحان الله العظيم. راه كاينه شي نهار كيتنوض فيك واحد الطاقة، واحد الحماس، واحد هذا، وديما سبحان الله رجعتي تيقول لي انت نهار الحد الناس اللي كتنعس فيه، الناس اللي كترتاح فيه، سبحان الله العظيم كتبكري فيه كتفيقيه. اي باش غنديرو كل نهار اختي والنهار ديالو. المهم هنا البنات جيت نرد الماكينة، قلت نردها بعدا، عندي اختي الصبرين ديك الشبيكه عامرة، قلت غادي نحيدها نردها. صافي بما هكا طاب داك ال parisienne راه قريبه البنات يطيب، وبما كدور الماكينة وانا اختي كنفطر توقف على خاطرها ونلقى راسها هادي فطوري وننشر الحويجات. الصابون اختي ما كيساليش والله العظيم تبارك الله في الصيف اختي راه موجود، انا بس غير كنميك عليه شوية وصافي، اما اختي راه موجود الصابون والله بس كنميك عليه، غنخليها كشبيكه حتى تعمر صافي عاد نوض نصبنها. اما الا تبعتيه والله لا ساليتي معاكم عارفين التدواش والتبدال وهذا يعني بزاف. المهم صافي البنات رديت اختي هكا الماكينة تدور، وهنا الفطيره اختي راه واجد ها نتوما. الكيكه اختي حطيتها القهوة راه طاب. شوفوا البنات ال parisienne يا اختي ديال اختكم مسكينه، والله البنات الا جا زوين قسما. هو صراحة ماشي بحال ديال المخبز ديال الزنقة، راه عرفتي كيكون فيه اضافات، كيكون فيه بزاف ديال الحوايج، ولكن البنات والله الا تكل. عرفتي اقسم بالله البنات كنحلف لكم الا شمس قالت لي ماما فين جبتي هاد ال parisienne؟ قلت لها مشيت انا لواحد المخبزه جبتو. كتقول لي ماما ديما تبقى تجيبيه لينا، عجبها هي البنات تبارك الله وكلات فيه. هانتوما جا فن وفشفش وزوينه البنات، وحرير وفي ديك الحروشيه ما عاودش ليكم غزال. ايوا المهم البنات صافي هنا ديك الكيكه وحطيت هنا العسل وشوية ديال الزيت و confiture وقليت لهم هكا البيض هكا لوليداتي وصافي. كان اختي هذا هو الفطير ديالنا، اللهم اديمها نعمه يا رب احفظها من الزوال. كل واحد خيره في دارو، كل واحد رزقه في دارو. الله يبارك لكم حتى نتوما في الرزيق ديالكم، يبارك لنا يا ربي ويجعلها يا ربي نعمه من خالية من الزوال يا ربي، ويحفظها ويحفظ لكم وليداتكم يا ربي. ايوا صافي يا غزالات ديالي، بعد اختكم مفطرات جمعت داك الماعن ديتهم للكوزينه. صافي قلت اول حاجة بعدا نجمع الدار هي الاولى، عاد غادي ندخل اختي للكوزينه، حيت مول الدار البنات مشى يقضي شي غرض، وهكا بغيت ندير الحوت للغدا. قال لي انا غادي نسالي وغادي ندوز نجيب الحوت. ايوا صافي قلت المهم غير ما تعطلش وصافي، انكم عارفين فاش كيمشيو كيقضيو اغراض كيوليو غرضات هما. ايوا صافي هي هذيك البنات. صافي قلت هكا نجمع، يعني ما تابعنيش هكا زعما موقفش عليه دابا الغدا. قلت الخبزة البنات راه عندي، وحيت الحوت البنات راه ساهل، قلت صافي غادي نقضي غرض هكا نجمع الدار هي الاولى وندخل هكا الكوزينة. هادشي اللي كاين الغزالات ديالي. صافي هي هذيك البنات. نشرت بعدا الصابون البنات، راني نشرتو، راه وقفات لي الماكينة فاش كنت كنفطر، راه وقفات مع درت ليهم درت 30 اللي درت، ما درتش هكا 30 اللي درت بروغراميتها على 30. داكشي علاش مرة كان programmé الا كانوا الحوايج هكا ما موسخينش بزاف ما مكرفسينش هكا كنديرها على 14، فاش كنشوفهم عاوتاني شوية على 30، فاش كنشوفهم مكرفسين كاين طبايع كاين كذا كاين كذا راني كندير لهم هكا على 40، ولا كندير لها هكا ساعة ديال المكانة ودير. ايوا صافي البنات، صافي هي كاش وقفات ليا بديت بها هي الاولى، بعدا نشرت الحويجات. عرفتوا البنات واحد الحرارة اليوم تبارك الله، ما نشا نقول لكم تبارك الله ما شاء الله، كاينه اختي الصوتات والحرارة surtout اليوم لحد البنات راه ما شاء الله. اليوم جوج في شهر 8 يا اختي، داخل شهر 8 مجهد. واحد البنت الا صبحة تنطينه، قلت اختي نشرتهم وديك التنطينه اختكم سكينة نشرات هنا في الشرجم سي سخون الحال، وشرت لها هكا في البالكون في بيت النعاس حتى هو نشرت فيه الحويجات. ايوا صافي دغيا كينشفوا لي الصراحة البنات، والله ماشي دغيا الصراحة هكا باش زوينة البنات الدار تكون الشميشه وتكون الشميشه كتوصل ليها، يعني حتى الا ما طلعتش هكا السطح قاضيه الغرض في الشريجمات. ايوا المهم صافي ما علينا يا بنات. جمعت هنا البيت كما شفتوا، طرفتها قاديتها هكا السدادر المخدات. صافي غادي ندوز هكا الشطابه سميتو لهذا الزربيه، نجمع البيت وغادي نسيق البنات حتى اليوم ان شاء الله غادي نسيق، حيت كما لكم كنسيق الدار مرة في السيمانة. المهم البنات كما لكم هذا النهار هذا راه عامر حداكا يا اختي، غير نوضي اختي تكفضي تفرجي ليا اختي في la vidéo تاخدي شوية ديال الحماس شوية ديال الطاقة الايجابية. راه كنحاول البنات كن partager معاكم. شوفوا راني ما كنتصنع ما حتى شي حاجة والله البنات، يعني داكشي اللي كان روتين عادي اللي كندير في داري كن partager ه معاكم، فهمتوا؟ يعني ماشي كنزيد ولا هذا عادي، يعني غير كنحاول يكون فيه الحماس، فهمتوا؟ ما يكونش فيه عكز، ما يكونش فيه هذا الحماس وضي وتشقاي وهذا الحمد لله. ايوا صافي بس انا جمعت البيت، صافي دزت انا مباشرة للكوزينه، رديت لي خاصو يترد واش نغسل ليا اختي الماعنات هكا حطاهم هنا نحيدهم عليا حتى هما مابقاوش شادين ليا تما فوق ال potager نغسلهم. عاد غادي نمشي اختي نضربها هكا بتسيقه للدار. ايوا هادشي اللي كاين حبيباتي. كنبغي نشكركم بعدا على التعاليق ديالكم اللي خدتكم عليا، شكرا. واخا البنات ما بقيتش كنزل لكم يوميا، اخواتي كيقولوا لي ولفناك اختي سكينة كتنزلي لنا يوميا، والله اختي انا ولفت والله العظيم. راكم عارفين البنات راه غير الصاد، ماشي نقول لكم الصاد ولا هذا، راه غير هذا سميتو العكس. فاش كتشوفي هكا التفاعل ما كاينش، باش تشوفي المشاهدة كتكون طايحة وداكشي علاش البنات ما كتكونش عندك واحد كتقولي خلي la vidéo صافي خليتها لغدا ونديرها، ما تيكونش عندك داك le courage، فهمتي؟ باش تنوضي هكا تصوري وهذا. العكس فاش كتلقاي ثاني المشاهدة طالعه طالعه، كتلقاي الحمد لله كاين متابعين كيتضافوا ليا، كيتزادوا الحمد لله. كاين متبعات كيلتحقوا بالقناه. كنقول لكم بعدا مرحبا بكم والف مرحبا، الله يخطيكم، شكرا لكم بزاف. كنفرح بزاف حتى فاش كنلقى متبعات كيتزادوا، ولا كنلقاهم تيخلوا ليا في التعاليق تيقولوا لي متبعة جديدة عجبتني قناتك الله يسر ليك. يعني كنفرح بزاف بزاف. اكيد كتلقاي التعليق راه ما يمكنش ما تفرحيش، ما يمكنش ما تعطيكش واحد الطاقة حتى انت. ولكن كما قلت لكم فاش كتلقاي هكا التفاعل ناقص صافي ما كتحمسيش كتنوضي تصوري. وراكم عارفين التصوير راه ما ساهلش البنات، راه ما ساهلش والله العظيم ما ساهل. راه كتلقاو هكا فيديو هكا فاش كتشوفي هكا الفيديو كتقولي راه ساهل، المونتاج حتى المونتاج راه كياخذ ديك الوقت، كياخذ لك شحال من حاجة. والتصوير ما نعاودش لكم البنات، التصوير surtout دابا في الصيف، يعني كتصوري بحاجة طويلة والصهد وكتعرقي وهذا، عرفتوا البنات راه ما نعاودش لكم، يعني فيه بزاف ديال التعب، التعب بزاف بزاف. يعني مقابل انك ما كتلقايش مشاهده كثيرة، ما كتلقايش واحد التفاعل كثير، صافي كتجيك واحد الاحباط. مازال فاش كتكون مشاهده كيكون الدخل تيكون هذا، كتقولي صافي تما كتحمسي، كتقولي مجبرة انك تصوري وهذا، فهمت. وكنتمناو خير. حنا من لحد الان مازال ما كنعكسش البنات والله، كما نقول غير نهار ايه نهار لا، شي مرات كنعاوتاني كنزل لكم يوميا هكا، وشي مرات عاوتاني نهار ايه نهار لا. هادشي اللي كاين. وان شاء الله شجعوني حتى نتوما يا البنات باش نرجع هكا يوميا. راه انا مولفتكم البنات، راه ولفت كنزل القناة، ولفتكم ولفت تعاليقكم. ايوا هادشي اللي كاين، لا يحاشمنا يا ربي. وكنتمناو التوفيق من عند الله سبحانه وتعالى، كما نقولوا الا كان فيها خير هاد القناة وتشوفوا النور حتى هي واحد النهار وطلع، مرحبا. ما فيهاش خير المهم ما عندنا ما نديرو حاجة اللي ما فيها خير، حنا ما عندنا خصي ما نديرو بها. حنا كنتمناو غير الخير لينا ولغيرنا، هادشي اللي كاين. ايوا المهم البنات صافي انا كيما شفتوا غسلت الماعنات ديال الفطور، دزت اختي مسحت شوية دوك القريعات راكم عارفين كيتكرفسوا هكا، هز هز حط انت كتهزي وهذاك. المهم دوزت ليهم هكا مسيحه صافي، نمسح هكا فوق ال potager والبوطه حتى هي البنات درت هكا واحد المسيحه خفيفة الصراحة ما موسخاش. فاش وجدت فيها هكا الصباح الفطور زعما ما توسخات لي ما حتى شي حاجة، دوزت ليها هكا غير مسيحه خفيفة هي وصافي. وغادي نغسل دابا غير لافابو. ايوا انا اختي ماعناتي غسلتهم وبقيت فوق ال potager. يا اختي واش ماشي حتي الراحة النفسية اختي فاش كتغسلي ماعناتك وتنقي فوق ال potager وتشمي ريحه جافيل والزويفات كاختي نقيين وناضين وكلشي وهذاك، يا اختي ماشي راحة نفسية. قولوا لي هاي، قولوا لي يا اختي وصافي. ايوا صافي البنات هنا دزت اختي غادي نمسح لهاد دزت هكا شوية ديال جافيل هكا في الزويف، غنمسح هاد البلاكار، هاد البلاكار نيت، البيبان ديال البلاكار معاكم عارفين بيضين كيبقاو تنقول لكم عرفتي البيض اخي بحاجة زوين وخايب في نفس الوقت. زوين كيفتح كيعطي الشوفه، كيفتح كيعطي الاضاءة، ولكن اختي راه ما تنقول لك راه التكرفيس كيتكرفس يا بصح. انا مع محمد غالي والدري كيجي كيحط يديه يكون هاز شي حاجة الشكلاط في يديه يضطر يطبعو، شي حاجة كتقاس لك كيتطبعو. المهم البنات راه نضل نمسح فيه هذا بعدا، نضل نمسح فيه النهار كامل. ايوا ما علينا البنات صافي دوزت ليها هكا مسيحه، دوزت لداك المجر اللي هي البنات دوزت ليهم هكا على برا صافي. غادي ندوز دابا البنات باش غادي نضربها هكا بتسيقه، هي بقات هي رديت البنات الباربه، نرد هكا الباربه تسلق. بغيت نردها في الكوكوط هكا باش تسلق، ولكن البنات ما لقيتش الحامض. المهم البنات كندير الحامض هكا معاها باش ما تكحلش ليا الكوكوط. ايوا اختي ما لقيتش الحامض يا اختي ما فيا اختي اللي تكحل ليا الكوكوط، وانا عاد حكيت لما على غير ما شاركتهمش معكم البنات. انا ضربت لهم واحد الحكة surtout الكوكوط نيت حكيتها ودوك اللي كنستعمل هكا بشكل يومي. ايوا صافي البنات غنديرها غير في كاسرونه وخليها تسلق صافي. دزت البنات هنا باش غادي نضربها هكا بالتسيقه، جمعت هنايا فاش جمعت الصباح الفراش جمعت لهم مسيقه هنايا الصالون هنا صافي. درت هكا شوية ديال عرفتي باش سيقتها البنات، هو سيقت بهذاك السائل ديال الكوزينة، ديال الكوزينة عاوتاني ديال ماكينة الصابون، هو باش ديال التصبين ديال الصابون هو باش سيقت. خلطتوها البنات مع شوية ديال جافيل هو البنات باش سيقتها. هو اختي كيخلي واحد الربيحه زين زين البنات، تا واخا داك ما بقاش زعما كيما الاول داك زين الله اعلم البنات. بعدا انا كنفعني مع الماكينة كنت ندير ماجيكس وماجيكس البنات ما تيخرجش ليا الطبايع الصراحة، ما خرجت ليا الطبايع. ورجعت كندير زين شحال هادي الصراحة، وليت كندير زين راني كنت قبل ما تكون عندي الماكينة ديال الصابون هاد اوتوماتيك العادية كنت كنغسل بماجيكس. التيد انا كنت كنستعمل كاع في الاول التيد، والتيد البنات الصراحة كيخرج والله البنات الا كان كيخرج ليا التيد. وبديت كنستعمل من بعد السائل، ولكن بان ليا السائل ديال ماجيكس ما عجبنيش، عيان ما كيدير حتى شي حاجة. وقلبتها بديت كنستعمل ديال زين، وزين بان ليا زوين. غزال، كيخرج الطبايع والرويحه فيه زوينة والحوايج كيخرجوا هكا زوينين، ما كاشفين ما حتى شي حاجة. ايوا صافي البنات، من تماك بديت كنستعمل زين. كنت حتى داك ديال البيمه البنات مرة كناخذ داك بيل كناخذ حتى هو زوين. دابا كاين اشكال وانواع الصراحة. ايوا الماكينات دابا الانسان يبقى يستعمل حاجة وحده، ما بقاش يكثر بزاف هكا على الماكينة هذاك السوائل كل مرة تغسلي باش كتستعملي حاجة وحده تلقاي فيها راحتك وتلقاي هكا مزيان. دابا انا كنغسل بزين، صافي زين هو باش كنغسل زوين، لقيت الصراحة لقيت فيه زعما راحتي وزوين. ايوا هادشي اللي كاين البنات. صافي اختي كيما هنا قلت لكم سيقتها كاين صافي جفيتها، جيت البنات بديك الفوطه، عرفتي لاباس عندي فوطه تقاس لي قستها بجافيل. ايوا صافي البنات خسرات ليا، صافي مابقيتش كنستعملوها هكا للوجه. ايوا قلت هكا غادي نلوحها، بقيت نشف بها. عرفتي البنات راه كينشفوا، راه كنقول لكم البنات انا الفوطه الا لقيتها راه كنشف بها الراس، surtout فاش كنكون هكا مسيقه ولا هذا كتنشف مزيان البنات. والله البنات اللي دوزتها بها هكا شفات ليا الارض دغيا البنات. رديت هكا الفراش سميتو، رديت سميتو اصلا الدنيا دابا كتنشف مع الصهد كتنشف. صافي البنات انا دزت اختي سيقت الكوزينة كما شفتها دوزت ليها انا البنات. الكوزينة فيها سميتو فيها القادوس عزكم الله. دابا الطويطه البنات واخا فيها حتى هي ولكن فيها الدرجة، يعني ما يسقاش انك تطلعي الماء، خاصك الدرجة خاصك تبقى تلوحي الماء ولكن تلوحيه بواحد الجهد. داكشي البنات باش الطويطه عزكم الله كنغسلها صافي وكندير فيها الماء، وفاش كنسيقها هكا كندوز الماء كامل وكنجيبو للكوزينه. ايوا هادشي اللي كيما لكم كنصدر وليت كنسيقها البنات مرة في السيمانة وصافي، وباقي الايام راه الجفيفه كتقضي غرض. صافي البنات هنا سيقت الدار، رجعت كل حاجة بلاصتها صافي. دزت اختي بقات ليا المرحلة الاخيرة هي الغدا. انا البنات راه مول الدار راه مازال ما جاش، عاد صون لي قال لي عاد جاي في الطريق. صافي رديت هنا البربره مازال كتسلق اختي، واخا كتاخذ الوقت الصراحة في الطياب البربره في الكاسرونه. انا درت هنا الفلفله باش تشوى نصاوب التكتوكه. صافي البنات هنا كان هنا جا مول الدار جاب لي هكا الحوت، هذا الحوت هذا ما عرفتش شنو سميتو كاع، الله اعلم. والله البنات ما عرفتش، انا ما عنديش مع الحوت، كنجي لكم كنعرف غير السردين الانشوبه كابايلا، ونعرف شنو ثاني اللي خاص la sole، نعرف ال pageot، نعرف كنعرف شي له، ونعرف كروفيت خلاص كالامار وداكشي. هذا البنات هاد الحوت هذاك فيه كثر فيه انا اشكال ما عرفتش الاسماء ديالو ما عرفتش. المهم هذا البنات غادي نقليه، ما غاديش نديرو نقليه البنات. انا كيعجبني هذا الحوت هذا نقليه، ما كيعجبنيش البنات. انا اغلبية بحال مثلا ندير الحوته في الطاجين لا، كتعجبني اللاطه على الطاجين، ما كيعجبنيش الحوت هكا في الطاجين. نقدر شنو اللي كيعجبني في الطاجين هو الفرخ، هذاك الفرخ هو اللي ندير هكا في الطاجين. اما هاد الحوت هذا ولا داك الحوت كنعجبني كندير الحوته في الفران وفي لاطا، ولا كيما نكون هكا نقليه ولا يتشوى في الفران. صافي البنات هاد الحوت كيما لكم غادي نقليه. صافي راني غسلته راه نقي تبارك الله جديد، الحوت جديد فن. صافي شللتو هكا، صافي غادي نخليه يستقطر وندوز بعدا اول حاجة نحيد عليا ديك التكتوكه نقادها. زدت البنات واحد الحاجة، زدت الخضرة، يعني ما كنتش الصراحة ولا غادي نزيدها هكا، درت خضيره هكا في الكوكوط غادي نطيبها. هنا نجي مع هاد الليليحه قرومه، تنقولوا حنا قرومه ديال دكاله، حتى البنات ما كانش داك الدلاح الكبير، ما عمري دخلت داك الدلاح الكبير لداري، كناخذ انا غير هاد الصغيرة، حيت انا ما كناكلوش بزاف، ما تناكلوش بزاف. مول الدار تا ياكلو، شمس عزيز عليها، محمد غالي كنعطيه ليه شوية دابا بحال السويله بحال الدلاح البطيخ ما تنكثرش ليه فيه بزاف، نعطيه هكا طريف صغير جوج بركة. مازال الفواكه الاخرى بحال سميتو بحال هذا الكرموس كنعطيه ليه تياكلو، شمس ما كتاكلش تاني الكرموس. المهم الناس راه كل واحد شنو تياكل، سبحان الله العظيم، كل واحد شنو كيبغي، كل واحد شنو لاش كيميل. انت كيما نقول ما كناكلش داك، ما كناخذش داك الدلاح الكبير، حيت لما الدلاح الكبيرة خديتيها خاصها تستهلك، ما خاصهاش تبقى عندك اكثر من يومين في الثلاجة ولا اكثر. راه كاين اللي كياخذ الدلاح نهار كتمشي ياكل فيها نيت الصباح النهار كامل ياكل فيها، هو زوين الصراحة كيبرد والماء ديالو زوين وهذا، ولكن الانسان تاني ما يعطيهش قتله، حيت في التالي عاوتاني كيبقى يهلك كيهلك هذا. انا بس ما كناكلش فيه بزاف، طرف جوج صافي كان هو تبارك الله هاد الليحه حلوة غزاله. صافي يا البنات هنا كيما ديك التكتوكه راني قطعت ديك الفلفله نقيتها قطعتها، قطعت مطيشه صافي ودرت هكا العطريه والربيع، رديتها هكا في المقيله طيب دغيا غادي نشحرها وغادي طيب. صافي دزت قطعتها البنات الدلاحه، قلت غادي نقطعها باش نديرها هكا في الثلاجة تبرد، يبرد ليهم هكا يبردوا بها. تبارك الله البنات حلوة حلوة كي السكر عسل. والله البنات الا راه انت وزهرك في هاد الكريريمه، في هاد اللي عندي وزهرك. راه ما راش واحد الخطرة كنت خديتها وجات باس لكن قرعه. والله البنات الا باس ليا لحتها نيت، حليتها حتى عجبتني صافي، ما حلوة ما حتى شي حاجة ديري بها. والله البنات الا لحتها الله يسمح لينا وصافي. ايوا تبارك الله حلوة يا البنات. صافي غادي نقطعها وندير معاها شوية ديال البطيخ، عندي حتى نمشي للبطيخ السويهله، حتى السويهله غادي نقطعها هكا شوية ونديرو شوية ديال الكريميسات صافي، وغادي نديروها هكا في الثلاجة يبرد. ايوا صافي البنات بقى دابا غير الدنجال عاوتاني انا بالي مع الدنجال، اختكم كتموت على الدنجال البنات، من النوع اللي كيموت على الدنجال المقلي، الدنجال كيحمقني surtout مقلي كيعجبني. صافي البنات هنا غادي ندوز نشرمل داك الحوت اللي الشرموله صافي ونقلي، هو اللي بقى لي البنات. بالنسبة للباربه البنات راني قطعتها هكا طريفات، زدت عليها البصيله والمعدنوس هكا شليضه، درتها هكا في الثلاجة تبرد. صافي هنا البنات غسلت لهم ديك الكريميسات صافي، والطبسيل ديال ال dessert راه واجد. وغادي ندوز هنا كما قلت لكم البنات غادي نصاوب الشرموله للحوت. خديت انا واحد الفص ديال الثومه كبير حكيته، غادي ندير العطريه. المهم مثلا غادي نشرملو مزيان. موالفه انا الحوت البيضاء البنات كندير ليه غير الملحة والبزار كمون وقزبور يابس صافي والثومه والحامض هكا باش نقليه، حيت هو الحوت البيض ما تيكونش هكا مزفر، ماشي بحال الحوت الاخر بحال الشرن بحال ديك الكابايلا بحال السردين كيبغي هكا الشرموله. ولكن هذا البنات قلت غادي نشرملو مزيان، درت ليه الثومه الربيع الملحة الخرقوم الابزار شوية ديال كمون يا ربي سكينجبير لا تحميره ديك القزبور يابس صافي. وغادي ندوز البنات هنا كما كتشوفوا غادي نطحنوا صافي. درت هنا البنات في ال four. الصراحة انا كان مول الدار اللي كان كيقلي، خليته هكا يقلي، جيت هكا خطفت هكا واحد صورت، هو قال لي خليني نقلي، كيبغي الخاطر هذا باش مع هو غليوض كيبغي الخاطر يطيب مزيان باش يدخل الطياب لداخل وكيجي مقرمش. صافي هنا بالنسبة للتكتوكه راها واجدة طايبه صافي، بقى لي غير القلي ديال الحوت ونحط لهم هكا يتغداو. وكانت الغزالات ديالي الغديوه ديالتنا بعد ما وجدات الحوت البنات جا مقرمش طايب. ها نتوما ديك الخضيره البنات في الكوكوط درتها بلا ما بلا حتى شي حاجة، غير معلقه ديال الزيت، درت معاها شوية ديال الملحة والكمون والثومه بودره والربيع صافي وزويته بلديه صافي، وشعلت عليها معافيه مهيله صافي. والتكتوكه البنات وشليضه dessert، اللهم ادمها نعمه يا رب احفظها من الزوال. هذه كانت غديوتنا، وهنا كيسالي معاكم الفيديو البنات، ما سخيتش بكم، نتمنى يكون عجبكم ونتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم يا ربي. ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، الله يسهل عليكم البنات، تعاونوا معايا ب les likes والتعاليق ديالكم. السلام عليكم حتى la vidéo الجاي ان شاء الله.